وسهلا البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى هاد la vidéo نلقاكم باحسن الاحوال، تكونوا بخير على خير يا ربي. عفوا، في القناة ديالي ديال صوفيا، وصفات طبيعية اللي غزالي ان شاء الله باذن الله. علاش لا؟ وصفات اللي عارجوك اختي مراية كتشقشقي، علاش لا؟ البنات، غير واحد النصيحة لوجه الله، شوفي، ما يكونش فيك اختي الغيره، ما يكونش فيك اختي الحسد، ما يكونش فيك اختي السم. الا بغيتي البشرة ديالك تبان على اللمعان ديالها و l'éclat ديالها، شوفوا البنات، هذاك السم والحسد والبغض هو اللي كيخلي البشرة ديالك تهيج. علاش؟ لحقاش نفسيتك من الداخل كتضرر، فهمتوني؟ ملي كتبقاو مقابل واحد الانسان ولا شوفوا هذه احسن مني ولا هذه شوف شنو دارت ولا هذه، ما نبقاش اختي مقابله الناس، ما نبقاش اختي حاضيه الناس. شوفي، تيقي في راسك، عطي الوقت لراسك، وقت لنفسك، نفسك ثم نفسك ثم نفسك. ما كاينش اختي اللي غادي يجي يتهلا في راسك، فهمتوني؟ ما كاينش اختي اللي غادي تجي وتقول لك اختي السر اللي غنعطيك البشرة ديالي. لا، نثيق في راسي ونعطي الوقت لراسي ونعطي اختي الشخصية لراسي باش نكون انا فرحانة واللمعان في البشرة ديالي، فهمتوني؟ باش شنو باغا نوصل لكم نصيحة لوجه الله. البنات، اول وصفه غادي نشارك معاك دابا، عندك اختي الحبوب، عندك الحبوب ديال حب الشباب، عندك اختي الحبوب ما خليتي ما درتي لي في الكريمات. كنشوف بزاف ديال البنات، كنشوف وكنشوف وكنشوف بزاف ديال البنات، يعني راه اش غنقول لكم البنات، الحبوب يعني في البشرة ديالها، باش اختي ما خليت ما درت لي. بهاد الوصفة باذن الله تبارك الرحمن الا طبقتيها وداومتيها الحبوب غادي يكرم لك وغادي يزول لك، فهمتوني البنات؟ اول مكون البنات اللي هو عندنا ال citron البنات، الحامض. الحامض البنات واعر، كيحرق عندك الحبوب، واخا ديريها البنات وعاد طبقوا الوصفة تحسوا بوجهكم كيحرقكم. هذاك راه غير الحبوب، يعني الحامض كيعطي المفعول ديالو، يعني كيحرق لكم دوك الحبوب اولا حب الشباب، كيكرموا ليكم. فيه فوائد كثيرة وغنيه بالنسبة للبشره. الحامض البنات راه كيبيض ولكن بطريقة الصحيحه، يعني ماشي غادي ديريه وغادي تعرضي لاشعه الشمس، لا اختي، ديريه ليا اختي بالليل. هاد الماسك ديريه اختي بالليل وتغسلي البشرة ديالك، صافي اختي، والغد ليه باش تصبح لك البنات الحبوب كارم لك، فهمتوني؟ يعني غادي الحبوب غادي ينشفوا لك ابدا. ثاني مكون البنات اللي هو الكركم اولا الخرقوم البلدي ديال البنات، علك ها هو شو. يعني هاد الوصفة البنات كتبغي دير بالليل باش ال citron البنات يعطي المفعول ديالو وتخلي البشرة ديالك ترتاح وما تعرضيش لاشعه الشمس، فهمتوني؟ انا كنقولها وكنعاود ناكد عليها، ماشي ديريه وتخرجي ليا اختي تعرضي لاشعه الشمس. الخرقوم البلدي او الكركم، الكلف، عندك الكلف، عندك اختي النمش، les taches، تسبغات في البشرة ديالك، ما عليك غير بهاد الوصفة المعجزة الخارقة. الكلف البنات راه كيبيض، كيوحد الاسمرار ديال البشرة، كيوحد البنات، عرفت شنو هي كيوحد؟ كيوحد لك بواحد الدرجة اللي هي زوينة. واخا البنات كيخلي الصفوريه في البشرة، نغسلوها نعاودو نغسلوها البنات ماشي مشكل. ولا ما تبغي اختي ديري واحد ضربي ليا اختي بواحد التدويشه فعلا تاركه، طبقي ليا اختي جوج مكونات راهم ساهلين ماهلين البنات وواعرين بالنسبة للبشره. انا البنات حاليا كنطبقهم، يعني ملي كينوضوا فينا البنات راكم عارفين، ملي كينوضوا فينا مرة مرة في الشهر الحبوب اولا البنات اللي عندهم الحبوب، ديري لي اختي هاد الماسك وغادي ترحمي لي الوالدين عليا، يعني غير بهاد جوج مكونات فقط، فهمتوني؟ واخا البنات غادي يصفر لكم البشرة ديالكم، حاولوا البنات انكم تغسلوها مزيان، تفركوها ليا اختي مزيان. علاش قلت لكم البنات ديروها ليا بالليل، فهمتوا؟ يعني باش في الصباح تعاود تغسلي البشرة ديالك بحال هكا. نعصروا ديك العصاره ديال الحامض. نعصروها البنات مزيان. شفتوا يعني غير هاد جوج مكونات فقط. ديروها البنات، حطوها البنات هاد الماسك، حطوه يا اختي على الحبوب اللي عندك في البشرة ديالك، حاولي تركزي عليهم مزيان. والوصفه البنات غطبقوها لي نهار نهار لا، نهار نهار لا، وتخلي اختي في البشرة ديالك حتى تكرم لك مزيان. صافي وغسلي وتبعوها البنات، تبعوها البنات. هاد الوصفة راها واعرة بزاف بزاف بزاف، يعني واخا تخافوا البنات تقولوا الكركم كيصفر، الكركم البنات عنده فوائد اللي غنية، كيبيض، والكلف ما يدورش بك. الكلف عشان هي البنات، الكلف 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 ما غاديش يدور بك نهائيا. تبعيني وما تنساوش البنات like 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 وال partage، وما تنساوش البنات الكومونتيرات الزوينين ديالكم، ما كتنساو البنات الكومونتيرات وتشجعوا نحط لكم وصفات اللي هما زوينين وغزالين ان شاء الله باذن الله. وتاني وصفه غنشاركها معاك اختي، تفتيح اللون، الكنف، تسبغات، النمش، les taches. غنشارك معاك واحد الوصفة اللي هي واعرة، يعني انا هاد جوج وصفات داخله اختي باغا ندوش، قلت والله حتى نشارككم مع البنات. الوصفة البنات الاولى ها هي غادي نحيدوها ياكو. غنجيب اختي واحد الاناء، عندنا البنات الباربه، الباربه البنات ها هي، غادي تشدوها وغادي تحكوها حتى تلقوا داك العصاره ديال الشق، كتولي البنات هذيك الميهه ديالها بحال ماكا. الباربه البنات هي عندها فوائد زوينة وكتخلي واحد اللون la brillance في البشرة، كتعطينا اختي واحد l'éclat، واحد التبييض اللي هو زوين، واحد اللون اللي هو rose bébé زوين. غتجيبي لي اختي بيضة، ما نحتاجوش بيضة كاملة، نحتاجو غير الصفر ديالها، غير صفار البيضة البنات فقط، فهمتوني. وغادي نجيب لكم البنات نبقى منه على بركة الله. غنجيب اختي غير بياض البيض صافي، شوف صفار البيضة البنات حتى نحتاجو فشي وصفه وحده اخرى، ما نرميوش، حتى هو غزال. غنجيب اختي ديك العصاره البنات. هذا الماسك راه واعر، فيه التبييض وفيه كنجبدو البشرة ديالنا، يعني عندك اختي التجاعيد الرقيقة في البشرة ديالك اولا التجاعيد اللي عيبدوك مبكرة، ديري اختي الماء ديال البيض، يعني بياض البيض هكا. غادي نزيدو على هاد العصاره البنات شو البنات. الوصفات اللي كنحط لكم راهم غزالين، غير حاولوا البنات تداوموا عليهم، غير حاولوا تداوموا عليهم. راه تبارك الرحمن كيخلي واحد الاكلة في البشرة، واحد التبييض راه ما يمكنش. ديري دومتي على البشرة ديالك في الماسكات، ونوعتي ليها الماسكات، يعني كما كنوعوا في الاغذية للجسم ديالنا نوعوا اختي في البشرة ديالنا الماسكات، نعطيو اختي الترطيب ترطيب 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 البنات كل في الليل، ترطيب وال gommage البنات باش كيحفزنا الماسك وكيعطينا واحد النتيجة اللي هي زوينة وكيطورنا الدورة الدموية في البشرة ديالنا. ها هو البنات الماسك راه واعر واعر البنات، واعر واعر واعر. جربوها البنات هاد الماسك غتشكروني، يعني واحد الشكر اللي ما يمكنش، يعني ماسك واعر كيجبدنا البشرة، كيوحدها، كيصفيها لينا، كيعطينا واحد l'éclat البنات. الماسكات راه ماشي غير البشرة، ديري اختي لعنقك، ديري اختي ايدياتك، رجيلاتك، عندك تبييض، عندك سواد اختي في الرقبة ديالك. ما تعكزيش ليا اختي في هاد البرد، ما تعكزيش ليا، ديري اختي la routine ديالك في ال week-end، داكشي خدامه في ال week-end، مريحه غير في الدار، ضربي اختي واحد الماسك، واحد التدويجه فيها على تاركه قبل ما يجي الزوج ديالك من الخدمة، يسيبك اختي عروسه جديدة في دارك. علاش لا اختي، علاش لا، علاش اختي بقى اختي عاكزه وحازنه على راسي؟ شنو كاين البنات؟ داوموا هاد الوصفات اللي كنحط لكم راهم غزالين ومجربين 100%. شوفوا البنات هاد اللون ديال ال rose bébé راه واعر واعر. شي اختي اللي بغات دوش ديريه البشرة ديالك. الجسم ديالك كله. شتو البنات الماسك واعر واعر وما يمكنش البنات. وقبل ما تبداي اختي اي ماسك ضروري البنات من ال gommage. ال gommage راه خطير في ازالة الخلايا الميتة، كيدور الدورة الدمويه، كيحيد الخلايا الميتة من البشرة، الاوساخ. ضروري البنات من ال gommage، يعني جوج مرات في الاسبوع هذا البنات ضروري، فهمتوني؟ يعني باش قادرة تديري الماسكات على خاطرك. شوفي البنات الماسك واعر. صافي البنات هادو هما الماسكات اللي شاركت معكم اليوم، ديال الكركم والحامض بالنسبة للحبوب، وهذا بالنسبة اختي للتبييض والتجاعيد. شو هذا التبييض والتجاعيد، وهذا البنات لتصفيه البشرة، يعني الحبوب، ازالة الحبوب والتكريم الحبوب، حب الشباب نهائيا. وهذا البنات التبييض وضد التجاعيد في مرة، يعني غنضربوا عصفورين بحجر واحد. البنات كنتمنى هاد la vidéo تاع اليوم ينال اعجابكم. ما تنساوش البنات من الاشتراك في القناة و subscribe في القناة في la chaîne ديالي يوصلكم اي جديد. وما تنساوش البنات ال partage. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش البنات من like. الى الفيديو القادم ومع السلامة.